كاميرا مراقبة توثق عملية سرقة تحت تهديد بالسلاح الأبيض لمحل في بلدية بير خادم بالعاصمة. اللي راح تشوفوه في هذا الفيديو راح يفاجئكم، لأنه السارق هنا ما خاف حتى من واحد يا خاوتي، وسرق بطريقة هوليودية. شوفوا الفيديو. كيما راكم تشوفوا الاشخاص الثلاثه هذو راهم راح يشريو عادي، راح يشريو الخبز يا خوتي، لكن السارق راح يجيو في وسطهم ويقوم بعمليه السرقه. يعني انا شخصيا تفاجأت جدا، لانه السارق اثناء عمليه السرقه ما خاف حتى من واحد، وقام بها بجرأة كبيره. اخوتي ركزوا لي مليح، هنا هاو جا السارق، شتوها؟ ركزوا مليح، ركزوا مليح في اللقطه هذه. شوفوا بجرأة وبطريقة بشعة جدا، راهو يقول له افتح، واش خايف كامل، ما خاف بالناس تطلع عليه تحكموا، ما خاف والو، ما خاف الكاميرات. انا ما فهمتش. كملوا الفيديو خوتي. كيما راكم تشوفوا خذا لاكاس يا خوتي وراح ومشى كانه ما على بالو بوالو. باينه باللي عمليه السرقه صارت في منتصف الليل يا خوتي، لانه مستحيل يقوم بالفعل تاعو هذا في النهار. لكن الغريب انه دخل وسرق بجرأة جدا. جامي شفت سراق بالجرأة هذه يا خوتي. وانتم واش رايكم؟ اعطيوني رايكم في التعليقات.